Sablé بلا confiture. 250 غرام مارغرين طريه، 5 مغارف كبار زيت، زوج صفار بيض، رشه ملح، كاس سكر ناعم. نضربوهم بال batteur. نزيد نص كاس مايزينا، زوج كيسان فرينه، la vanille، مغرفه صغيرة خميره كيميائيه. نزيد الكاس الثالث تاع الفارينه ونطم العجينة بالاصابع. الكاس الرابع بالتدريج، ديت منه النص، نتحصل على هذا القوام. نحل العجينة في وسط كيس بلاستيكي سمك رقيق. نحط الطابع في الفارينه ونشكل الصابلي. ندخل السنيوه في فرن ساخن على 170 درجه، ما يطولش في الطياب. كي يبرد لصقوه بالمربى ورشوه بالسكر الناعم. نزينو بالمربى، زدت لها la gelée pâte arôme fraise. صابلي خفيف ريشه، يدوب في الفم، يوالم العيد.